وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن شافع مشفع من جعله أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله خلف ظهره ساقطه إلى النار من جعل القرآن أمامه قاده إلى الجنة ومن جعله خلف ظهره ساقطه إلى النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله.